وتلوح آمال الحياة فأنتشي، وأقول من فرط الطموح أنالها، سأظل أسعى خلفها في همة حتى أعانق غايتي وأنالها، وأطير كالعصفور في أفق السماء حتى ألامس نجمها وهلالها. لا شيء يطفئ في الدروب عزيمة جمعت بصدق قولها وفعالها، فالنفس إن مات الطموح وغيبت أحلامها فقعودها أولى لها. ما أصعب الدنيا على النفس التي ضاعت وضيع خوفها آمالها.